السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نهضروا على شهادة حسن السيرة والسلوك. هاد الشهادة الأغلبية ديال الناس كيحتاجوها، إلا ما قلناش كلشي، سواء كيحتاجوها على الخدمة، حيت أغلبية ديال الخدامة كيطلبوها، أو تقدر تحتاجها في بزاف ديال الحوايج اخرين بحال permis confiance مثلا. بالنسبة للناس اللي باغا دوز permis confiance، راه déjà درت فيديو في القناة كنشرح فيه كلشي من A حتى Z باش تدفع ليه كاع الخطوات. تلقاو الفيديو في الوصف ديال هذا الفيديو. باش تستخرج هاد الشهادة خاصك تكون عارف جوج ديال الحوايج، اللي هما شنو هما الوثائق اللي غادي يخصوك باش تستخرج هاد الشهاده، والاماكن والمراكز اللي يمكن لك تستخرج منها هاد الشهاده. نبداو بالوثائق اللي غادي يخصوك. غادي يخصك غير فوتوكوبي ديال la carte nationale و 30 درهم، وكتديها لل commissariat الكبيرة اللي تابع ليها محل السكنة ديالك. من بعد ما كتعطيهم هاد الوثائق كيعطيوك واحد ال reçu بحال هذا اللي غادي يبان عندكم في الشاشه، وكيقولوا لك امتى ترجع باش تاخذ الشهادة ديالك. هاد المدة ما كتكونش بزاف، ما بين نهار حتى 3 ايام كتكون الشهادة ديالك واجدة، على حساب كل مصلحة وشحال كتاخد ديال الوقت. من بعد ما كدوز المدة اللي قالوا لك كتعطيهم داك ال reçu اللي عطاوك في الاول، وكيعطيوك شهادة حسن السيرة ديالك. هاد الفيديو حاولت نديرو خفيف ظريف، ما بغيتش نطول عليكم. الا استفدتي من هاد الفيديو ما تنساش دير j'aime و abonner للقناة.